انا ناديه وجيت نعاود لكم قصتي، وقبل ما نعاودها كنقول لكم احياني على ظهري وما دار فيا. لاله ناديه تزوجات داك الزواج تقليدي ديال الدراوش، با ميت، عندي امي، عندنا واحد الدويره خلاها لينا، وكاين خويا مجوج. امي دايما كتشكي بال tension، كتشكي بالقلب، كتشكي بكذا، كتشكي بكذا، وفيها داك النكير بزاف، وفيها الغيط بزاف، وفيها خويا ما تقيسي، ما تهضري، ما تكلمي، ما ديري، ما تفعلي، ما تركي. واحد السيدة قالت لي واحد السيد بغى يتزوج، لا اله الا الله، بسم الله توكلنا على الله. مشيت انا غمضت على عيني ومشيت سكنت في واحد الدوار في البرارك، تزوجت بالسيد قابله على داكشي اللي جابها بسم الله، اللي كليناها بسم الله، مرة زعلوك، مرة عديسه، مرة لويبيه، مرة هادي، مرة تكتوكه، مرة فريت، مرة اللي جابها تنقول بسم الله. اللي جابها ما كنهضر ما كنتكلم، صابره معاه ومنقيه له دويرته وجالسه باغا انا نستقر، باغا غير هنا. امي فيها النكر بزاف وفيها الفرزيات بزاف، خوك تيخدم وانتي شتا تجيبي، خوك تيدخل القفه وانتي شتا تجيبي، خوك كيضرب عليا تماره وانتي شتا تجيبي. وهي اختي غير كتلغط عليا، قالت لي واخوك بغا يتزوج، بغا اتساع دابا، وانتي راكي شاده داك البيت راه خصو ياخذو ويقادو ويصبغو ويتولو، وانتي بداي تنعسي تماك، فرشي واحد اللحاف تما وبداي تنعسي في بونجا في الصاله. كاينين شي امهات نرجسيات الله يهديهم، ما كيديروش العدل بين ولادهم، مفضلين هذا حيت عنده الجيب عامر، مفضلين هذا حيت كلمته مسموعة، مفضلين هذا حيت مجهد وقبيح وكيدير غير داكشي اللي في دماغه، والدرويش ليه الله دائما كيدوزو فوق منه بالرجلين. الا كنتي بعض المرات الدرويش راه حتى الوالدين كيحقروك، حتى الرضا كيولي بالمقابل. انا كنعرف نماذج وعاشرت نماذج وكنشوف نماذج، راه اللي درويش وساكت حتى الوالدين ما كيبقاوش باغيين يقولوا له ديك الله يرضي عليك، هذاك راه غفلان، الدنيا هانيه، راه غيصبر ويزيد في صبرو. ما علينا، المهم لحت راسي في داك الجواج وقلت ماشي مشكلة، الراس المغطى احسن من الراس العريان، خليني مشيت تزوجت. والسيد مبلي مع راساتو، مرة وكيجي منغم الراس، مبلي بالسبسي، مبلي بهادي، ويخرج بعد المرات يغبر 3 ايام 4 ايام ما كنعرف له حتى الاثار. مشي عند امو كتقول لي واختي واش انا ولدتو عطيتولك، شي كل مرة تمي جاية كتدقي عليا فينا هو منك ليه، دبروا راسكم، انا ما قاده على صداع، ما قاده على مشاكل. بقيت ديك المدة كاملة وانا صابره، حملت، تمنيت غير شي حد يوحمني، امي تعيط ليا ولا عكوزتي يقول لك شنو بغيتي وشنو درتي وشنو، كلشي كيشكي بالعكر، كلشي تيقول لك مريض عيان ما فيناش كذا كذا هادي، حنا خصنا اللي يدينا الحمام، خصنا اللي كسلنا. خويا تزوج، مشيت شقيت وخمسوا عليا كيف ما بغاو، عائلتي وعائلة المراة، مهم وجدت كلشي وقديت كلشي وصايبت كلشي، وهما كيخمسوا عليا وانا غير ساكته. تزوج خويا صافي، ديك الساعة امي عاد بدات كتعطيني العين ناقصه بزاف، وتنشوف الفرزيه قدامي. مشات ايام وجات ايام، ولدت بنيه من ذوي الاحتياجات الخاصة، وفي قلبي بحال النقطة ديال العسل، قلت الحمد لله ولا اله الا الله عليها، بغيتها وعطيت الله، اللهم لا اعتراض، يا ربي تكون حسنه ليا في يوم القيامة. هي هذيك شافها السيد عوق، اويلي اتركت الحماق، اتركت الهبال، اتركت الناقصين، واش هادشي والده ليا، اش غندير بيها وكذا. وبدا الله يستر كيلغط وكيسخط، كيعاير وكيسب، فرج فيا الناس، ما داير سبوع، ما داير حفلة، ما داير 3 ايام، عطاني اتساع، اويك ويك عباد الله، هادي هكذا. مشى السيد خلاني انا مشيت واحد النهار عند امي دايرة العراضه للعائلة ديال المراة، جمع لي صاكي ووصلوا لي عند امي الباب، وطرق ديك الدار وقال لي مبقيتش كاري، انا مشيت عند امي نسكن عندها. ايوا صافي مبقيتش باغيك، واش الجواج بزز، واش غتلصقي فيا بزز، ما بقيتش باغيك، دي بنتك اختي وسيري في حالاتك. مشيت عند امي عوقت، جايبه لي اختي موزيط، كاش غندير انا بالهم، انا مريضه عندي ال tension، تيطلع ليا ال tension تيطلع ليا 19، تيبداو الماره ديال المخ ديالي تيديروها، انا ما قاده على صداع، ما قاده على بزيز ربي، دي لباه ولا دي لباه، سيري بعدي مني وعطيني الثقة، امي راه ما عنديش فين نمشي. خوك تزوج ومرتو ما تتبغيش خيط زيت، امي كيما هو ولدك انا راني امك، ديري يا شوية الملحة في طعامك، حضر الكبده امي ولا عاطفة شوية، راني بنيتكم عندي فين نمشي، ها انتي شتي لا حنين لا كريم. بزز باش بغات تعطيني داك البيت الغامل فوق السطح، فرشت فيه حصيره وبونجا وكنرضع بنيتي وكنعس انا وياها. لا تفكرتني بشي حاجة بسم الله، ما تفكرتنيش رانا جالسة بالجوع. بقيت كنفكر شحال قدني وبغيت نمشي نخدم، شكون اللي غيقابل ليا البنية مازال كترضع، شكون غيمشي يخدمني وانا ببنتي؟ حتى حد ما غادي يقبل. خصني الا غنخدم ندير التزاره فوق التزاره، يكونوا كتافي معقدين، نمشي نخدم على بنتي. امي ما بغاش تقابلها ليا. اش قلت ما ندير؟ غنبدا نخدم في داكشي ديال Avon Oriflame وداكشي ونبيع من الدار، وانا ما عنديش راس المال. قلت اش ندير؟ غادي نمشي وغنطلب رقيه جارتنا ونقول لها تديري القرعات، عافاك ديري قرعه وعطيني، انا بغيت نبدا البيع والشراء وتعاوني معايا. ما كذبت في عيطه، قالت لي واخا ما كاين حتى شي مشكل، غادي تبدا واحد السيدة وغادي نعطيها لك انت من موراها. جات السيدة برانيه يلا سكنات، بحلسات عليها اختي وشرات لها واحد الزيف حياتي وبانطوفه، مشات عطاتها القرعة كلها، هربات وزادت وخلات العيالات تيتلاقطوا. القرعة فيها 1.5 مليون. اويلي على زهري ملي نويت انايا ناخذ القرعة، هي السيدة شفراتها ومشات في حالاتها. بقيت كنخمم يا ربي اش غندير. مشيت لواحد الحضانة قلت لهم الله يرحم الوالدين نخدم عندكم ونجيب بنيتي، داك الخلاص اللي غتعطيوني عطوني الربع ديالو، البنت هي معايا شاداها وانا مقابله لكم ولاد الناس. مشيت لديك الحضانة كندير ال ménage، كنخمل، كنحك، كنقابل الدراري، كنبدل les couches للبنيات، كنرضع اللي غيترضع ونخرق اللي غيخرق. الا ما جاتش شي استاذه كنمشي نقابل في بلاصتها. ما عرفت انا شنو غادا ندير، فين غنعطي راسي في هذا الشيء، وانا غصابره وساكته على ود ديك البنية باش ما نمشيش ندور بها في الزناقي. واحد الشهره كانت مقابله مع الحضانة، لا باس عليها، ساكنة في واحد الدار فوق دار من حبيبه. يشوف هاد الدري يسكت. شحال برا كتشوفني كنسيق. واحد المرة جابت لي واحد الميكه فيها داكشي اللي قسم الله، فيها الماكلة، فيها هذا، فيها الحليب، فيها الفرماج، فيها داك المونه ديال الدار، فيها حويجات ديال التربية، فيها فوطه ديال الحمام، من فيها التخربيق بزاف. قالت لي ها هما عندك اللي كيصرف عليك؟ قلت لها لا. الراجل سمح فيا ملي شاف البنية عندي من ذوي الاحتياجات الخاصة، سمح فيا وهرب. ودابا رانا على باب الله خدامه مع هاد الناس، كنترزق الله وكنطلب الطريف ديال الخبز. ايوا قالت لها لا عندك شي زهر راه كاين واحد، ولكن خصك تكوني مطلقه. قالت لها دابا مازال ما شديت براسي. قالت لها جري على براسك ومن تسالي يجي عندي. كنمشي ننفذ عليه، كتقول لها مو ما كاينش، ما عندك لا فين تنفذي لا فين تبلغي يا اختي، ما عندو حتى ريال، يمشي يدوز عليك على حبس. صحاب راسك يعطيك شي ريال ولا تجي زعما تعطيني انا النفقة، يعطيك شي ريال ما يعطيك حتى ريال، يمشي يدوز عليك على حبس. مليت وخليت ديك النفقة هكاك مجموعة ما عندي ما ندير بها. قطعت ياسي ومشيت كنجري على براتي باش ناخذ براتي ديال الطلاق، باش نمشي يعني قرية فين ما كتاب. هذاك الشيء ما درت، صرفت من جيبي وانا اللي مشيت طلقت راسي. خرجت لي النفقة ديال البنت، ولكن الراجل اللي غادي ينفذ النفقة كاع ما كاين، الراجل اللي غنعولو عليه كاع ما كاين. مشيت اجر ديال الخيبه وكنقول يا على زهري واش غادا ندير، ربي حبيبي فتح لي شي باب من عندك. شديت براسي وانا نتفكر المراة اللي قالت لي غتطلقي اجي عندي. مشيت عندها تنجري. لاله فاطمة السلام عليكم، كي دايرة لاباس عليك؟ ها هي البرا ديال الطلاق، ها هي عندي، وقلتي لي غتعاوني معايا. ايه وانا باقا عند كلمتي وكلمتي بنت فمي ما طيحش الارض. قولي لي شنو كاينه واحد السيدة في السعودية مريضه شاده الركنه كدير كرسي متحرك، ولادها مخنوقين بالفلوس، خاصهم غير اللي تجي وتكون بميمتهم وتهلا فيها وتقابلها. ايوا والبنت قال لك تجيب بنتها، ما عندناش مشكلة، منها يونسوا امي ومنها حنا نحسنوا بديك البنية راه كتعتبر بحال يتيمة، ولكن يكون فيها المعقول. قلت لها انا ما قلتي غير موجود، انا ما عندي نيت احمد لا محمد، وداك البيت اللي ساكنة فيه عند امي حالته حاله وديما جالسة بالجوع، اللهم نمشي لتما. هذاك الشيء ما دارت السيدة، توسطت لها عند الناس وجاو هما مولفين تيجيو للمغرب وقالوا لها كاينها ما كاين شنو بان لك؟ قالت لهم مرحبا ومزوزه فوق الراس، حتى من طيابها ديال الريجيم انا نديرو ليها. قالوا لها لا، المطلوب منك الدواء ديالها في الوقت، تقابليها تديها للطواليت بالسميتو ديالها بالكروسه ديالها، تخرجيها لديك الجريدة الدور، المهم انتي المقابلة ديالك هي الام ديالي وبنيتك. قالت لهم ديك البنية حماقوا عليها. وفي ديك الزيارة عطاوني 20,000 ريال. وكلف واحد السيد هو اللي صايب ليا ال passeport، هو اللي صاوب ليا الوثائق كاملين، حيت انا ما كنعرف لا فين نمشي لا فين نجي. صاوبت الوريقات ديالي وصاوبت ال passeport، والتواصل ديالي معاهم في التليفون. عيطوا لي قالوا لي امورك ناضيه، قلت لهم اه. قالوا لي بقات لك حاجة وحده، ما غتقدريش تخرجي البنت من المطار الا ما عطاكش باها الموافقة. قلت لهم واخا ما كاين حتى مشكل. مشيت عنده قلت له اسمع، انا راه بغيتوها بغيتوها بغيت، ايوا الا مشيتي بعدا دابا تنازلي لي على النفقة. اش غندير ربي؟ مشيت على سعدي وبعدي، هو سنا ليا باش نخرج البنت، وانا سنيت له على النفقة باش نتنازل عليها، حيت عارفه راسي ما غناخذ حتى ريال من موراه. قديت وريقاتي وجمعت بالزي ومشيت سلمت على دارنا، وهي تقول لي امي ايوا ديري ما يبان عليك، عندك تمشي طويلة وتجي طويلة. هزيت passeport ي وزيت بنيتي وقلت الحمد لله غادا نمشي نقطع البحور، الله يا سيدي ربي اش هاد الكرامة عطيتيني. هي هذيك مشيت عند الناس داروني فوق راسهم، مهليين فيا ومهليه فيا المراة كثر، كتحماق على بنتي هكا تراري بيها. ملي مشيت لقيت ولدها كيحمق بالزين، وملي كيهضر معايا كيتزنك كيبقى يشوف غير في الارض. يا ربي واش هاد الغزال. ورانا وليت كنلبس ونبدل ونمشط ونقاد وندير الريحة، وممنوع تعري على دوك البيجامات ولا داكشي كله طويل، ودايما دايرة الزيف في راسك وتخرجي بالعبايه. انا مهليه في المراة ودخلت ليها في قلبها. اول cadeau غتعطيه ليا bracelet ديال الذهب، وكتكسي ليا بنتي مطقطق السلام عليكم. انا ما كنعرفش راسي الفلوس شنو غندير بها اصلا، واكله شاربه محمه مهليه بنتي مكسيه، انا مكسيه، ما كاينش غندير بالفلوس، دايرين ليا غير بحال هكا. المهم السيدة بقات بحال هكذاك وعجبها ودخل ليها لكانتها وحمقت عليه، وقالت لي سيدي ربي ما يعرفش هذا يكون في النصيب ديالي، وانا طلبتك عا طلبه وحده، حفظ لي بنيتي وبغيت هذا الراجل يكون من النصيب ديالي. غير كتشوفو كتجي تبغي تجبد معاه الهضرة ومحترم، لان مرتو ساكنة تما ومرتو دايرة معاه بحال هكا، الزفت كيطر من اللفت، والو ما كتحملهاش. كتجي تمد الحاجة كتقول لها ما قالك حد مدي، انا اللي غنصويلو، انا اللي بس، انا اللي قهوة، انا اللي بصب له القهوة، لا تصبي ليه القهوة خلاص، الكبسه انا اللي بعطيه الكبسه، لا تعطيه انتي خلاص صافي. كدير لي بحال هكا كتكشبر فيا. كنمشي ندخل عند المراة الكبيرة سميتها فطوم، امي فطوم جرات عليا كتقول لها ما ديهاش فيها براسها، تعالي قعدي جنبي حياتش. ها شفتوا هانتوما تنهضرت انا شي كلمات، كتجلس حداها جلسي جلسي كولي وشربي وضحكي ولعبي ما ديهاش كاع فيها. وانا غير كنشوفو كنتنهد، عارفه هادشي اللي كنديرو ماشي هو هذاك، وعارفه راسي عجبني السيد دخل ليا في قلبي بزاف، وما قدرتش نخبي داكشي اللي كنحس به. قلتها لمو، قالت لها هو دابا هو مزوج، ما عندنا ما نديرو لك، راه ما يمكنش هو مزوج، حنا الغدر ما عندناش. داخل بالليل وانا غادا نجيب الحليب لما يفطم من الكوزينة، معاه هو حل الباب، مع كاينه الظليمه وكاينه واحد العتيبه، هو يتعكر ونقول بسم الله عليك. مشيت شديته من يده بغيت نهزو، وهو يقول لي لا عافاك ما تقيسينيش، رانا قادر نكون نوقف بوحديتي. قلت له اسمع نقول لك واحد الكلمة، عارفه ماشي من حقي نقولها، ولكن ما بقيتش قادرة نكتمها في قلبي. شنو هي؟ ياك لاباس؟ عسى امي فيها شيء؟ لا ما فيها الا العافية، العافية هي لاباس عليها زعما، ما عندها والو، صحة ولا عافية. شنو كاين؟ ياك لاباس؟ بنتك مريضه؟ لا والله ما فيها شيء. طيب شفي؟ انا كنبغيك. ها صحاب لي ما فهمش، عاودتها له، انا كنحبك. لا بس انا متزوج، الموضوع هذا ومرتي حامل، هذا الموضوع ما يتجبدش. ايوا واش غنقول لكم؟ الناس كيصلوا يقولوا يا ربي اعطيني الصحة واعطيني الرزق، يا ربي خلي لي بنيتي، يا ربي خلي لي حبابي، يا ربي رزقني الجنة، يا ربي اغفر لي ذنوبي. وانا كنصلي وكنسجد وكنقول له يا ربي بغيتو، يا ربي هذاك حمد هو اللي بغيتو، تنتسطى عليه وتنموت عليه، يا ربي بغيتو يكون لي في المكتب، يا ربي بغيتو يكون لي في النصيب، يا ربي. كتضل تدعي السيدة غير بداك حمد باغا تزوج به. اقداركم تؤخذ من افواهكم، طلبي الله بيقين، انتم تشوفوا شنو غيوقع. طلبي الله والحي في السؤال، كوني ملحاحه، ان الله يحب العبد الملحاح. كوني كتكري واحد الحاجة ومتيقنه بان الله غيجاوبك، كدعيه وانت متيقنه بان الاجابة منه، غير مازال معطل لامر ما. ماشي كدعي وانت ما عندك شوية الشك، لا، كندعي الله تعالى وانا متيقنه. المهم السيدة اليوم على غدا والسيدة كرشها كتكبر وهي قريبه على الولادة، امورها كلها مزيانه، تحاليلها كلها مزيانه، ما عندها حتى شي حاجة، خصها توصل للموعد ديال الولادة. شدها الوجع، ويك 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 ويك. قالت لها ويلي حنا في المغرب عا كنعطسو ونولدو وانت جالسة ويك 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 ويك. هزها مسكين تيجري تيتفتف ومخلوع. امي فاطمة كتشوف فيا تقول لي ناري يا ربي يا ربي. مشاو مع خوتو، مشاو مع خواتاتو، المهم غاديين تبارك الله فرق ديال عباد الله. قلت لها سعداتك بنيتي، انت اللي عطاتك الايام وداير لك التقضيه وداير لك اللباس وداير لك الحلويات ومصاوبين داك البوفيه كي داير وكيعامل. وللاسف غادا تقلب الموازين فاش غادي تدخل السيدة مرت حمد باش تولد، وغادي تموت في ال bloc. من بعد ما غتولد الوليد غتجيها hémorragie وغتموت في ال bloc. ما وصلوش انهم يطلعوها للانعاش ولا شي حاجة، جاتها hémorragie، هبوط حاد في الدورة الدموية، ماتت الزوجة ديالو. اكيد ما غاديش نتشفى. كتعاود لاله ناديه ما تشفيتش انا، ولكن ما عرفت شي حاجة في قلبي فرحات، استغفر الله العظيم، حتى في الموت كتشفاي مسخوطه. لا، قلت الله ها هو مبقاش مجوج. جا حمد وعم الحزن على البيت، خاصة انه جايب مولود جديد، جايب مولود اللي خصو يكبر في الاحضان ديال الميمه ديالو، اللي خصو يرضع من الثدي ديال الام ديالو، اللي خصو يلقى الحنان ديال الام ديالو. وللاسف ها هو لقاها ميته، وحل عينيه ما غاديش يلقى العاطفة والامومه قدامه. كانت ايام مأساوية وتأزم كل شيء في ديك الدار، وكل شيء ولا مأزم، ما كيضحك ما كيدير. كيجيو يفرحوا بداك الوليد، يفرحوا ببنتي، كيجيو كل واحد شنو كيعطيني، كل واحد شنو كيكسيني، كل واحد شنو كيجيب ليا. عرفتي وليت تبارك الله ما شاء الله كنلبس ما بغيت، وعندي الذهوبات وعندي كلشي، وبنتي مالين فيها. وليت داك الوليد كنشدو حتى هو زايداه معاهم، كنرضعو انا، بدلو les couches انا، تبدا كيحل عويناتو فيا انا، تبدا كيقلب على ريحتي انا، من يبغي ينعس كينعس حدايا. حتى انا ربيت عليه الكبده فوق القياس. وفوق ما كيجي كيسولني على ولدو، حمضرا كي داير فواز مزيان؟ لا مزيان تبارك الله، ما مالو حتى شي حاجة، لاباس، ولفك ياك، وماشي مشكلة، انا كنلعب الدور ديال الام. خرجت كنصاوب الحليب الفواز وشاداه قدامي، ورجعت بشوية كنسمع امي فاطمة كتقول له شوف الله حرمه من امه بس بعت له هذه امه، شوف ناديه كيف قاعدة، يعني اش كتسوي على شانه وشنو كدير على ودو وكيفاش كتعامل معاه، كتحن فيه، كتركبو في ظهرها، كتشربو الحليب، كدير كتبدل له كذا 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 كذا. قال لها ولكن امي، قالت له انا ما عندي ما نقول لك، من اطيب الناس. وفعلا غادي نتفاجأ من بعد يومين انه جا عند امه وقال لها انا ابغى اتزوج ناديه على سنة الله ورسوله. يا سلام يا ناديه، غيقولي لي يا ناديه بيني وبينك شحال سجدتي من سجدة. السيدة ما تيقاتش، تصدمات وبغات تحماق وبغات تهبل وكتحمق وكتسطى، وقالت له انا اللي امرتي بها نديرها، الحب يصنع المعجزات، يصنع المعجزات، والحب كيدمر الوليات. الا حبيتي تقدري ما عرفتش شنو تولي سبايدر مان في السما كتشقلبي لينا، ولكن الا حبيتي عاوتاني وطحتي في شي معكش شي عاقص كتمشي كتبطاي لنا مع الارض، ما كيبقى لا مستقبل لا بو الريح. المهم السيد تزوج بها وعاشت السعادة بالالوان. عاد بدات امها كتعيط ليها، عاد بدا خوها كيسول فيها، عاد بدات مرات خوها كتصيفط لها الاوديويات، وحنا محتاجين، وحنا مزيرين، وكتصيفط مع ذلك كتصيفط الفلوس. مع ذلك مسكينه القلب الكبير قال لها غنديك زيارة لاهلك، جابها هي وبنيتها ووليدو، ايوا دار جايب الذبيحة ديالو، يدير الذبيحة لاهلها ويجي يذبح تما كاينه ويكبر بها. يا امها بقات الو كي دايرة لاباس نجات، جاي السعودي راجل بنتي، ايه ما خلا ما جاب، بسنا بيديك، واجي اجي راه حنا دايرين صداقه، وجاي السيد ما مخلي ما جايب، راه دابحين دابحين، اجي اجي جيبي معاك بنتك عندك تنساي. قطعات الو الو كي دايرة لاباس عليك على خير نورا، كي دايرين وليداتك، جيبي مول الدار. نجيبي الدراري، حنا دايرين صدقه، ما تشوف عوينتك. عرفتي جاي السعودي راجل بنتي، اي ما مخلي ما جايب، اش منك ذبايح، واش منك ماكل، واش منك شراب، واش منك حلويات، واش منك، عرفتي راه ما نقولكش. هي هذيك السيدة ما خلات عليها من عرضت كاع اللي بغاتو في خاطرها، عيطات له وانا غير كنشوف بعويناتي. هادشي على ظهر راجلي. كلاو الناس وشربوا وتفرقات الجماعة وتفرق المجمع. جلسنا قال لهم جينا درنا معكم الواجب، حنا ما نقدوش نجلسو نضيقوا عليكم. مشينا شدينا لوطيل حنا وليداتنا. عاد ديك الساعة ولا الرغيب ولا الطليب ولا كذا ولا كذا ولا هادي ولا هادي. قال لي صافي نبقاو نجيو نتجمعوا معاهم ونمشيو. مشينا في حالاتنا. ايوا ولاو يوميا كي دايرة بنيتي، كي دايرة مع البرد، كي دايرة مع الصهد، كي دايرة مع الوليدات، كي دايرة مع الطفيله، كي دايرة مع الطفيل، كي دايرة مع المراة كبيرة، سلمي عليها، بوسي لها على راسها، وقول لها تتحب لك راسك وتتقول لك الله يعطيك الشفا، الله يعطيك الشفا، الله يعطيك الشفا، باش تكمل لها واحد 1000 درهم تصيفط عليها. وفينا الخوادريه خوها ولباس، لاباس عليك، كي دايرة، وتتوحشيني ما تتسولي فيا، ومرتي راه حامله تتوحم. ايوا راكي عارفه خصها الطبيب وخصها التحاليل وخصها باش تكملوا تا هو بواحد 1000 درهم. عاد وليت حنينه، عاد وليتو كتقلبوا عليا. ملي كنتو عاطيني بيت في السطح نتوما كتاكلوا كنشم ريحه الغنمي لتحت كطيب وريحه الدجاج وانا جالسة تما كاينه كتجوش، ما كتعطيونيش حتى الضغمه ديال الخبز كتفكروني بها. دابا عاد حنيتو عليا، ولكن راه غير الكبده اللي ما دازتكمش وداك الطريف ديال الدم اللي باقي معاكم. المهم السيدة غاسله يدها عليهم ومع ذلك كتصيفط. جات عاوتاني عطله واحدة اخرى، قال لها يلاه نروح للمغرب في الاجازة ونتساراو ونشوفوا المدن المغربية كذا، فين مشينا غنكريو appartement. فعلا مشينا كنكريو appartement ونبقاو نطيبوا لراسنا ونديروا هذا. مشينا قال لي وهزي عائلتك، هزيت اختي الموزيط، جبت امي جبت خويا وجبت مرت خويا. اش غنقول لك، فرسو السعودي فريز. امي عاد طاحت في الركنه وقالت خاصها تدوز، مشي للطبيب دير التحاليل من الفوق لتحت. خويا عاد قالك خصو يدي مرتو حتى هي للطبيب يشوفها، راه قالوا له بنادم قرب يخسر، وعاد شاد له الموتور ديالو ال triporteur باش تيخدم خاصو يخرجو ويصلحو. نتفوه نتيف، انا غا تنشوف بعويناتي. ايوا قلت لها باقا جيت اجي وكحلوا ليا العينين البيضين. سالات ديك الوقيته امي حشمت، مشات شرات واحد جوج فراج نايحين وقالت لك غدير غتعرض غا على خوالي بلا عيالاتهم يجلسوا مع الراجل يديروا معاه الصواب. عرفت انت راه داك الفاميله وفيها الرجال. دارت دوك جوج دجاجات، مشيت انا تقديت اللحم وال dessert، ودارت الدجاج ودارت اللحم، دارت عيطت لخوالي جلسوا تيتناقشوا معاه على شي واحد فيهم غيحمر الوجه. راجل اللي كيشرق وتيهضر بالدين وبالحديث وبالسنه وبالقران، وهما كلها كيضرب على قالونا الزمان. كان حدانا واحد عبيد الرماح حيان عليه شي تنظيم الكلام، اويلي سكتوا شويتو بينا قدام البراني. وحنا جالسين تنهضروا، قالت لي امي شوفي ودابا ها هي مرت خوك كتقابل الوليدات، وغدا يلاه نمشيو، ما عزيناش خالتك مات راجلها، ما عزيناش عمتك مات ولدها، ما عزيناش جارتنا ماتت امها. ايوا دارت لي على كاع على زول اللي كيتسالها الكريدي اللي فيها خصني نمشي انا نخلصو ماشي مشكل. مشينا اختي عزي هادي عزي هادي عطي لهادي عطي لهادي، هادي سكر وفلوس هادي غير سكر، لا ما دايراش فيا الكريدي ديال السكر، عطياني 1000 ريال رد ليها 1000 ديالها. فلانه دايرة فيا الكريدي، جاية معزياني وجابت السكر جابت الفلوس جابت العشاء، حنا دابا الفلوس غنضوبلوها ونديو السكر. هذا هو الصرف ديال المغربيات القدامات اللي عشنا معاهم مواتنا وجدواتنا رحمه الله عليهم، والناس جيراننا القدام اللي عشنا معاهم هذاك التراث المغربي والتقاليد المغربية الاصيلة اللي فعلا كتعجبنا وتوحشناها، ديال المصارفه. جيتي شنو جبتي ليا غادي نرد لك. واخا دابا ما بقاش هاد الجيل ديال التآزر ديال التآلف، للاسف كاين واحد التفكك في المنظومة ديال يعني المنظومة المجتمعية، وكاين واحد التفكك كيبان لينا، ولكن مع ذلك راه كنبقاو مغاربة. كاين التكافل ملي كتكون كاين واحد الجنازة في الحومه، كاين التكافل بين الناس، كلشي كيجمع، كلشي كيدير الغدا للميت، كلشي كيمشي كيتعاون مع دار الميت اولا منزل الفقيد. فكنتمناو ما تنعدمش هاد التقاليد وهاد الاعراف اللي حنا تربينا بيهم، هادشي ديال جدودنا وهاد الموروث الثقافي الاصيل نحافظوا عليه، ونحافظوا على الجوره، نحافظوا على التآزر، نحافظوا على التآلف بيناتنا. وتما غادي تدور الهضرة فاش مشينا نعزيو واحد السيدة من معارف الوالدة ديالي، وغتقول لي ما فراسك ما يتعاود، نقول لها لا، قالت لي ماشي راجلك دخل الحبس، او والله اش دار السيد اختي؟ تقرقب تتقرقب وسكر تسكر ودخل عليهم في واحد العرس وبدا كيخبط على عباد الله، ضرب فيا نضرب فيك. شدوه شي دراري عطاوه الصلخه، ناض هو قرا حسيفه في واحد، مشى جاب واحد الصمه ونزل عليه، طاح بموتو. راك حبيبيس. ايوا اش غنقول لكم، بحال كبيتي عليا الثلج. مشيت جريه وحده عند امو، دقيت، خرجت ليا الباب، جاية تنفذي، مشى الحبس. لا هنيتك، ما بقيتش محتاجه ليه، ولكن غير قلت ليك جيت نوصل لك واحد ال message، وصليه ليه، قولي ليه كنتي كتهرب ليا من التبليغ والتنفيذ، ولكن نسيتي راه الحكم ديال الله قوى من اي حكم. انا دعيتك القاضي السماء هو اللي نفذ فيك الحكم ديالو، ودابا سير دوز اياماتك. ومع ذلك ما سولتيش في هذه البنية، انا ما سامحه لك لا الدنيا ولا اخره. ولكن العوض ديال الله الجميل اعطى لناديه حتى رضاها، عطاها زوج صالح، عطاها عائلة صالحه، وعطاها وليدات صالحين. سيادنا سالت القصة واللي كنتمنى تكون فيها عبره لينا كاملين. انتظروني دائما وقصص، دمتم سالمين.